مزيان وكاملين بصحه جيده ان شاء الله. بون معكم اكرام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديده. الفيديو ديال اليوم غادي تكون فيديو جديده، فيديو متنوعه، عمري ما درت بحالها من قبل، اللي هي لايف هاكس، يعني نصائح. ولكن هذه المره هذه غادي يكونوا لايف هاكس ديال الحجاب، غادي يكونوا خاصين بالبنات ملي كيديروا الحجاب، يعني لايف هاكس حجاب فور حجاب. اي بنت دايره الحجاب خاصها اكيد تعرفهم، لحقاش غادي يساعدوها بزاف، بحال يساعدوني انا ان شاء الله غادي يساعدوك حنتي. المهم البنات كنتمنى ان هذا الفيديو هذه تنال الاعجاب ديالكم. الا عجباتكم اكيد ديروا لايك، الا بغيتو بيان سور لي لايك ديالكم كيشجعوني بزاف، كنقدر اي وحده دارت لايك، كنشكرها بزاف، كنبغيك بزاف نتيا اللي درتي لايك، شكرا من كل اعماق القلب ديالي. بون بارك علينا من التفلسيف. ما تنساوش تنضموا للعائله ديالنا اللي ان شاء الله قربنا اننا نسميوها. المهم عندي اختيارات، كاينه عائله اكرام، كاينه خطيطات اكرام، او خاص سميه غريبه شويه ولكن المهم بون جو بونس ان هاد الجوج هادو هما اللي كنفكر فيهم دابا. عائله اكرام كنظن ان عائله اكرام احسن. المهم الا بغيتوا تنضموا لعائله اكرام ما تنساوش انكم تضغطوا على هذا الزر هذا وخليوا لي تعليق في لي كومونتير. الا كنتو جايين من انستغرام كتبوا انستا فاميلي، ولا كنتو جايين من سناب شات كتبوا سناب شات فاميلي، وخليوا لي ارائكم وانتقاداتكم، اكيد كنتقبلها بكل حب وبكل فرح. خليوها لي في لي كومونتير وقولوا لي شنو هما الفيديوهات اللي باغي ندير لكم جداد يكونوا شويه متنوعين. ودابا نخليكم مع الفيديو، يلا نبداو. واول نصيحه هي انكم تستعملوا غير زيف حجاب واحد اخر وتقسموه على جوج بحال هكا، تنيوه على جوج. ومن بعد غادي تشدوه بحال اللي كتشدوا شي شده عاديه. يكون احسن انكم تعقدوه من اللور باش ما يبقاش يزلق ليكم، خصوصا الا كان الزيف التوك ديالو كيزلق. وملي كيبقاو لكم هاد جوج طروفه جوست كتحاولوا انكم ما تزيروهمش بزاف وتلويوهم على الشعر ديالكم. فوالا بهاد الطريقه هذه كتكونوا حصلتوا على الفوليوم اللي كيكون اللور، جوست بوسيطات حجاب واحد اخر. وثاني نصيحه باش انكم تحصلوا على الفوليوم اللي كيكون تحت الزيف ولا الاندر سكارف، هو انكم غادي تاخذوا هاد لي بوند اللي كيكونوا هكا شويه عراضين وغادي ديروهم في شعركم بطريقه عاديه جدا بحال هكا. بون بحال هكا. وهاد الشياطه هذه اللي كتبقى لينا هنا غادي نديرو فيها، شكون اللي ما كيعرفش هذه كتكون داك الشيته ديال الصابون كتباع ب5 دراهم في مرجان. غادي نخشيوها على هذا الشكل هذا وغادي نشدوها بفنيتات. وهي كتجي بهاد الطريقه هذه، كتجي شويه منفوخه وما كتجيش مرتبه مزيان، خاصنا ضروري نديرو فوقها شي باندا ولا شي زيف بحال هاد الطريقه هذه. هاد المره هادي ما غاديش نلويو الزيف، غادي نخليوه بحال هكا مطلق وجيست غادي نديروه الفوق باش يقادها لينا مزيان. فوالا كيجي بهاد الطريقه هذه الا كنتو باغيين ديروا فوليوم اكثر من الاول كتستعملوا هذيك البونجا ديال الحمام وفوالا كتحصلوا على الفوليوم اللي بغيتو. وثالث نصيحه غادي نحتاجو فيها تقشيره جوارب وخاصهم يكونوا نقيين. فوالا كيخرج معنا بحال هذا الشكل هذا. هذا كنخشيوه منين كنجمعوا شعرنا، كنخشيوه وسط شعرنا وابخي كنديروا الباندا ولا كنديروا شي زيف من فوقه، وهكا كيعطينا حتى هو فوليوم اللي كيكون متوسط، يعني ما كيكونش صغير بزاف وما كيكونش كبير بزاف. ومن بعد كنديروا الحجاب ديالنا بطريقه عاديه وهكا كنكونوا حصلنا على الاندر سكارف ولا الفوليوم تحت الزيف. بون النصيحه الرابعه هي اننا كيفاش نخليو الفيليل ما يبقاش يبان لينا من القدام وفي نفس الوقت ما يبقاش يضرنا. يعني كاين بزاف ديال الفيليلات كيضرونا بزاف في اللحم ديالنا هنايا، وفي نفس الوقت ما يبقاش يخسر لينا الزيف الا كان ديال الخيط او الا كان كيتسد. بون كاين الفيليات العاديه اللي كنعرفوا اللي هما هادو
وكاينه فيليلات وحدين اخرين اللي هو اللي انا دايره دابا. بون الفيليلات هادو كيديروا درهم في اي بلاصه مشيتو ليها. بون كيما كتلاحظوا عندهم هنايا واحد الجهه رطبه، هاد الجهه الرطبه هي اللي كنديروا على اللحم ديالنا باش هكا ما يضرناش. وفي نفس الوقت هاد الفيليلات هادو ما كيخسروش الزيوفه، ماشي بحال الفيليلات القدام، وفي نفس الوقت ما كيبقاش يبان الفيليل. يعني الا بغينا نديروا شي شده ديال الزيف جوست بحال هكا في الصيف ولا هذا ما كيبقاش يبان لينا الفيليل. النصيحه الخامسه، كاين بزاف ديال البنات كيبغيو يديروا شدات تركيين وكيبغيو تبقى ليهم هاد اللعيبه هذه واقفه بحال هكا، ولكن كاينه شي زيوفه ما كتبقاش فيهم واقفه ولا كيجي الريح كيدير لها بحال هكا. واليوم غادي نعطيكم واحد الحل بسيط بزاف اللي كنظن كيعرفوا بزاف ديال البنات، هو اننا نستعملوا فنيتات اللي كيكونوا بحال هادو، كيكونوا رقاق بزاف وما عندهمش داك الراس اللي كيكون غليظ. غادي نشدوا الفنيته وغادي نشدوا الزيف من هنا وغادي نحاولوا نجروه شويه اللور، ومن بعد غادي نثبتوه في الباندا اللي دايرين لتحت. ضروري خاصنا نكونوا دايرين باندا لتحت باش نثبتوا فيها ديك الفنيته. و فوالا كيبقى على هاد الطريقه هذه، واكيد الريح ما كيطيحوش كيف ما كتشوفوا. النصيحه السادسه، بون الصيف كيكونوا بزاف ديال البنات اللي كيبغيو يديروا شدات ديال الزيف اللي كيكونوا ما مشدودينش بزاف وكيكونوا فوالا غير محطوطين فوق الزيف، ولكن بعض المرات كيكون الريح او كيطيرهم اللور. بون كاينه واحد الحل اللي هو اكيد كلكم غتكونوا كتعرفوه، وحل سهل بزاف، هو انكم تشدوا فنيتات وتثبتوا الزيف ديالكم مزيان. ولكن كاينين بزاف ديال البنات ما كيلقاوش هذوك الفنيتات الصغيورين اللي ما كيبانوش وما كيبغيوش يعمروا راسهم كامل بالفنيتات. غادي نقترح عليكم واحد الحل اللي انا واحد النهار جربته وفريمون صدق ليا مزيان. شكون اللي ما كيعرفش هاد هي باتافيكس. بون هاد هذا كيجي على شكل بحال العجينه اللي كتجي على هذا الشكل هذا. طريقه الاستعمال ديالها هي انكم تاخذوا شي شويه وتبقاو تعجنوه مزيان حتى يولي كيتلصق. واللي زوين فيه انكم ملي كتبغيو توليو تحيدو كيتحيد دغيا، ولكن كيلصق مزيان. غادي ناخذوا شويه ديال هاد هذا وغادي نديروا به الشكل اللي بغينا. بو انايا كنجبدو شي شويه بحال هكا وكنحطو على هاد الشكل، ومن بعد كنثبت الزيف بهاد الطريقه هذه، او فجاه الزيف ما كيبقاش يطير. فريمون البنات هاد القضيه هذه انا جربتها وصدقات ليا مزيان. جربوها الا ما كانتش عندكم بحال هاد هادو، حاولوا انكم تشدوا السكوتش اللي كيكون مضوبل يعني كيلصق من جوج جوايه وجربوها وشوفوا. باش نصايبوا علاقه ديال الزيوفه غادي نحتاجوا جوج علاقات عاديين، وغادي نحتاجوا سكوتش اللي يكون في نفس اللون، وغادي نلصقوا الراس ديال العلاقه الثانيه مع الطرف ديال العلاقه الاولى على هذا الشكل هذا. وفي الاخر كيعطينا هذا الشكل هذا. دابا غادي نديروا لها الزيوفه وغادي نشوفوا كيفاش غادي تجي. فوالا هذه العلاقه كيجينا الشكل النهائي ديالها هو هذا. دابا غادي نديروا لها الزيوفه وغادي نشوفوها كيفاش غادي تجي. وفوالا العلاقه كي كتجي فريمون كتجي زوينه بزاف وما كتجيش باينه باللي راه حنا ملصقين جوج علاقات عاديين غير بالسكوتش. كتجي زوينه. تقدروا ديروا اي لون بغيتو وتقدروا ديروا اي علاقه بغيتو، تقدروا تزيدوا حتى 3 4 ديال العلاقات. بزاف ديال البنات كيكونوا عندهم فنيتات كبارين بحال هادو، ولكن ما كيكونوش عندهم بزاف ديال الالوان، ومنين كيديروهم في حجاب واحد اخر كيكون باين اللون راه مختلف وما كيجيوش زوينين. انا كنصحكم انكم تستعملوا طلاء الاظافر، يعني صباغه ديال الضفارتين الا بغيتوا تبدلوا اللون ديال الفنيته ديالكم. وفوالا بهذا الشكل كنكونوا حصلنا على لون اخر ديال الفنيتات، وهكا ما غاديش نضطروا اننا نشريو جميع الالوان. كيما كتعرفوا كاع البنات اللي دايرين الحجاب كيبغيو يديروا بحال هاد الاكسسوارات هادو، ولكن بعض المرات كيكونوا قصارين بزاف اللي ما يمكنش لينا نلبسوهم مع اي زيف. كنقترح عليكم اليوم انكم ديروا جوج فيليلات، واحد من هنا وواحد من هنا، وتشوفوا نتوما الطول اللي بغيتو وجيت تلصقوا الفيليل في داكشي اللي لابسين ولا في الزيف ولا فين ما كان. وفوالا تلصقوا الفيليل الاخر في الجهه الاخرى.
اهم حاجه هي انكم تدرقوا الفليلات مزيان باش ما يبانوش. بون كتجي على هذا الشكل هذا. اهم حاجه هي اننا نخبيو الفليل اللي لصقنا. مره اخرى ما غاديش نبقاو نفكروا واش العقيق طويل ولا قصير باش نشريوه، جوست غادي نشريوه وغادي نديروا هاد الطريقه هذه اللي وريتكم باش يجينا على هذا الشكل. وانا عييت دابا. ولا كانوا عندكم بنيتات صغيورين بحال هادو كانوا دائما كيتلفوا لكم، وهذه حاجه اكيده حنا كاملين كيتلفوا لينا الفلاتي. بون كنصحكم انكم تاخذوا شي هنيده بحال هكا، تقدروا تزوقوها باي حاجه. انا درت لها هاد الصيقه هذه اللي كتجي بحال المرايه، وتقدروا تجمعوا فيها الفنيتات ديالكم بطريقه سهله جدا. وبهذه الطريقه هذه كيبقاو الفنيتات ديالكم مجموعين وما كيبقاوش يتلفوا. والفليلات اللي بحال هادو كيكونوا كيشدوا لينا الزيف من هنايا، خصوصا الا كان ديال الثوب، يعني كيبقاو يخسروا لينا الزيف. والا ما كنتوش قادرين انكم تشريو فليلات بحال هادو، بون كنصحكم انكم تستعملوا الغطايه ديال الحلقات اللي كتجي بحال هكا، ونخشيوها في الفليل بحال هكا، وهكا ما غاديش يبقى يشد لينا. كاينه طريقه واحده اخرى واللي هي اننا نستعملوا نفس اللي وريتكم قبيله، و نلويوه بهذه الطريقه هذه، وحتى هكا ما غاديش يبقى يشد لينا الزيوفه. وكاينه طريقه واحده اخرى اللي سهله، واللي هي اننا نستعملوا طريف ديال الورق بحال هكا ونخشيوه. فوالا خشيوه في الزيف بحال هكا، وهكا ما غاديش يبقى يشد لينا الزيف ديالنا. كيف ما شفتوا كانت هذه هي الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انها تكون عجباتكم بزاف. الا عجباتكم اكيد ما تنساوش ديروا لايك وبارطاجيو هذا الفيديو فين ما بغيتو. وإلا بغيتو تنضموا للعائله ديالنا عائله اكرام، ما تنساوش تضغطوا على زر ديال سبسكرايب وخليو ليا ارائكم وانتقاداتكم اكيد في لي كومونتير، غادي نجاوب عليها ان شاء الله كامله. وما تنساوش تتابعوني في مواقع التواصل الاجتماعي اللي هما انستغرام وسناب شات، فيسبوك مره كنكون فيه وصافي. المهم انستغرام وسناب شات غادي نخليهم لكم كاملين في صندوق الوصف. واخيرا درت لكم بلوغ مدونه غادي نبقى نشارك معكم فيها بزاف ديال الحوايج، غادي تلقاو الرابط ديالها في صندوق الوصف، سيروا شوفوها وقولوا لي الديزاين كيفاش جاكم. بون بلا ما نزيد نعيق عليكم اكثر وبلا ما نزيد نطول عليكم اكثر، باي باي، نشوفكم في فيديو جديده ان شاء الله. السلام عليكم. نسيت البوسه.